أمي ايه ده؟ فرد حمام. اقف يا ابني وربنا يجيبك. تعال يا حمادة، تعال يا حمادة، تعال. أنا ايه بقى ده؟ أزرق قطيفة. طب ايه ده؟ مين عمل الكرسي ده؟ مين عملت لهم اللي عمل الكرسي؟ فرد أزرق قطيفة. حلو. ايه يا بدل بس هجيبه. اقول لك خليك هنا عشان اروح اقعد. خليك ما تمشيش. ايه يا جدعان ده؟ يا ابن العبيطه يا بليا، سمعته بيقول لامي ان هو لقى فرد ازرق قطيفه اهو. تعالى. ده زغلول، وماله عامل كده ليه؟ تحس ان هو جربان، بس هاخده. تعالى بقى ايه؟ انا هبتدي بيك. جبت له ايه؟ كرنبايه نتعشى بيها النهارده؟ ايه؟ ايه ده؟ واحد. ايه ده؟ راح فين؟ ايه ده؟ ايه ده؟ الريشه بتاعتها ايه؟ بتاع العيشه. انت فين الفرن؟ يا عم فين الفرن؟ ما تبص ليه؟ تعال انت عايز ايه؟ ايه ده يا جدعان الفرن؟ الحمام بيتشري. يلا هتخش جوه يا ابني. خش